من العاطلين عن العمل إلى عمال الحظائر، العنوان هو نفسه سلسلة من الاعتصامات واحتجاجات يقوم بها مجموعة من الغاضبين على وضعيتهم وبين المطالبة بالتشغيل وتسوية الوضعية والأحقية في الترسيم. تتنوع موجة التحركات لكن الهدف واحد وهو التشغيل. ولاية القصرين شهدت اليوم حالة من الاحتقان انتهت باقتحام الولاية فمحاولة زوج شبان الانتحار إلى رشق مركز الولاية وأعوان الأمن بالحجارة والقوارير الزجاجية فقطع الطريق وحرق العجلات المطاطية. بداية الأحداث في القصرين انطلقت اليوم الصباح بجلسة عمل مع والي الجهة رفع خلالها الشباب العاطل عن العمل مطالبه لسلطة الإشراف، لكن سرعان ما تطورت الأحداث واقتحم عدد من العاطلين عن العمل مقر الولاية ورشقوا أعوان الأمن بالحجارة ما أدى لإصابة البعض منهم إلى جانب محاولة زوز عاطلين عن العمل الانتحار ليتم نقلهم للمستشفى الجهوي بالقصرين. كنا معتصمين ما نعرفش شنو اللي صار بالضبط، ولت مناوشات وعرك ما بين الامن والمواطنين. تحدثنا مع الشباب الكل، تحدثنا معهم، ثم اللي جايين بكل صدق. هي دوب ما توجدت مجموعه وجات الولايه كان الغرض نتاعها اليوم كان الغرض نتاعها معناها تبليغ صوتها، مطالب نتاع تشغيل، ثم بعض المسائل اما 90% هم مطالب تشغيل، وقررنا انه باش نعملوا 4 مكاتب معناها ياخذوا المطالب نتاعهم، الا انه بعد معناها ولت فوضى وولت معناها تكسير. صحيح انه نسبه كبيره منهم بارك الله فيهم ونقولوها بكل صدق كانوا متفاهمين وبلغوا صوتهم ومعناها وثم اللي غادر اصلا، وثم مجموعه نقولوا بسيطه الله غالب معناها استعملت معناها الحجاره. أما في بيجا فالصورة لم تكن مغايرة حينما دخل منذ البارح العشية 21 شخص من عمال الحظائر اللي يشتغلوا في مركز ولاية بيجا في اعتصام مفتوح أمام مكتب الوالي مطالبين بتسوية وضعيتهم بعد ما طال انتظارهم وسئموا الوعود اللي يعتبروها زائفة. احنا كنا على آلية 16 بعد الثورة أدمجونا ضمن الحظائر الظرفية، وقت اللي طالبنا بترسيمنا وقت الإدارة وجات تسوية الآلية 16 ما لقيناش حتى آلية باش يقع تسويتنا عليها. عندنا توفير اعتماد قدره 280 ألف دينار هذايا سنة 2014 لترسيمنا، إلا أنه رئاسة الحكومة من 2014 لحد الآن لا أعطتنا إجابة بالرفض لا بالقبول. تحرك نظافة اليوم 4 شبان حاولوا القيام بعملية انتحار جماعي. مشينا خذينا ترونسيسون زعما حركنا أرواح في جرة 200 ألف عطوهن، وراو في ولاية باجة راو كرانا الفقر والهم ورانا تشردنا تشريدة علخ. بجاه ربي صلحوا لنا اللي دار في باجة، بجاه ربي يهديكم ربي صلحوا لنا اللي دار في باجة راو فيها برشا خراب. تحركات واحتجاجات ينفذها عدد من العاطلين على العمل وعمر الحظائر من أجل الأحقية في التشغيل وصلت في بعض الأحيان إلى الإقدام على الانتحار في انتظار حلول ناجعة وإجراءات حقيقية لفائدة الفئات المهمشة وجهة